واو شو الحلقة اليوم؟ حلقة اندومي بالبيتزا. ياي فكرة جديدة هاي. ياي يامي يامي. مين هي يعملها؟ انا سعيد. وليد. صح يا وليد؟ بحط هاي. بدك تحط هاي؟ قبل ما نبدأ الحلقة ما تنسوا تشوفوا الحلقة السابقة وما تنسوا تعملوا لايك شير وسبسكرايب. Let's go. Let's go. ورجعنا لكم من جديد. هلا بدي اعرفكم على الوصفات. اندومي، تشيز، توم، صوص طماطم، فلفل وملح، بهارات الاندومي، هوت دوغ، صويا صوص. واو شو أول خطوة بدنا نعملها؟ بدنا نحط المي السخنة على الاندومي. يلا نحطها. اوكي. خلي شخص كبير يحط المي السخنة لأنها كتير سخنة عشان ما تنحرقوا. شاطرة يا زينة. مين يحط المية سعيد؟ أنا. أنت صغير. قديش نستنى عليها؟ 5 دقايق. 5 دقايق ما بتضايق. نعمل هاي. هاي شو اسمها هاي؟ ماما العدومي. شاطر اندومي. ايش يا بابا؟ لا أنا بحط بنانك. والله حط نقانق؟ يا جماعة اخواتي بيسموا النقانق او هوت دوغ بنانك. هذا عندهم. بنان. العيلة عرفت انهم بيسموها بنانك. اسمها بنانينج؟ بنانك. يلا شو الخطوة الجاي؟ حط ازاي سمحة هلا الخطوة الجاي بدنا نحط الصوص صح؟ يلا ها. يلا هلا بدنا نحط التومة. في بهارات الاندومي. حارة ومش حارة. سبايسي سبايسي. واو انا بحب السبايسي. كثير بحب. يس. نحط بعدين الصويا صوص. واو. كب. انا عن جد متشوقة اكلها صح سعيد؟ وانت سعيد؟ صح. واو. أنا سعيد حمد هلا بدنا نحط المي يلا. لا انت حمد طويل. يلا هلا شو بنعمل يا زينة؟ نحطها على النار شوي. يلا العب. تحية للي بيشاهدونا السعودية. تحية للي بيشاهدونا في السعودية. تحية للي بيشاهدونا. وتحية للي بيشاهدونا في مصر. وتحية للي بيشاهدونا في اليونان. اليونان. هاي دولة جديدة. يونان. اليونان. وتحية للي بيشاهدونا وين؟ فلسطين. شاطرة. ولكل الوطن العربي وخارج الوطن العربي. كثير بحب. لايك شير وسبسكرايب. بنحبكم. ادعموا القناة لأنه عن جد والله بنتعب كثير عليها. خاصة مرتي بتتعب كثير. حطيناها على النار. هاي الصوص. شكلها روعة. والله روعة. أهم إشي الأندومي. بعد ما خلطنا الأندومي مع صوص الطماطم هسه بدنا نحط التشيز. ياي. تشيز ميكس يعني كل الأجبان ميكس مع بعض ميكس. شوفكو تاخذوا هوت دوغ شفتك صح. يلا هلا الخطوة الجاي بنحطها بالبايركس. اوه يا عيني. أول شيء بعدين حنحط التشيز يلا. قبل البابروني.
الخطوة الجاي بنحط الايش؟ الهوت هوت دوغ. دوغ او البابروني. البابروني تيجي اكبر، هذا هوت دوغ اللي هو. ايوه يا عيني، صار عن جد نفسي اكل منها. والله عن جد. شهيتوني والله، شهيتوني. على الأقل خليني أسرق واحدة أنا. شاطر سعيد. لا بنرش تشيز طبق ثاني. والله حاسة حالي أنا شيف. نحطها بالتحمير لتذوب الجبنة. يلا نحطها بالفرن. يلا حطيها. خلي شخص كبير يفتح الفرن ويختلط فيها. اوكي بسم الله. شاطرة، برافو، شاطرين. خليني اسألكم اسئلة قبل ما تخلص الصينية اللي بالفرن. تمام. الهوت دوغ من ايش مصنوع؟ لحمة. شاطرة. سعيد، الاندومي من ايش مصنوع؟ مصنوع من البنانة. من المنقانق؟ غلط. وليد، انت بتحب بابا؟ شاطر. الاستاذ وليد. اسأل وليد بتحب بابا ولا بنانة؟ وليد، بتحب بابا ولا المقانق؟ بحب بابا. بتحب بابا. شاطر. وشو؟ ايش بتعملوا؟ بقعد. دقتكم. لكم أنا بدي أعمل العين يعني. أقعد. شوفوا منظر الجبنة وهي سايحة. عن جد اشي بشهي. واو. اوه، جاهزين للمفاجأة؟ يلا نجربها. بيتزا الاندومي. واو. والله شكلها بشهي. يا عيني. لا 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 كثير متحمسة. يلا نجربها. ماما دي هاي. عيد. واو. ولا هي معكرونة يا وليد. معكرونة اسمها لومي. لا لومي. زينة، كيف تقييمها طلع؟ جود. 10 من 10. طلعت بتشهي صح؟ وهيك وصلنا لآخر الحلقة. لا تنسوا تعملوا لايك شير وسبسكرايب. باي. يلا باي. احكي سعيد. باي. وليد احكي باي. باي. احكي باي هيك.